حياكم الله حبايب قلبي، شلونكم؟ طبعا هواي جاي يسالونا على شهر العسل. احنا اليوم اجينا لاحلى مكان بالعالم، شهر العسل هذا. احنا كنا يعني ناذرين نذر نجي لهذا المكان. تريدون تشوفون ويانا؟ تعالوا ويانا. بداية اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم احنا يعني قبل حتى زواجنا كنا مقررين اصلا شهر عسلنا يكون اسبوعين في كربلاء، احلى مكان يعني. وصراحة اليوم احنا في حضرة سيد الشهداء الامام الحسين صلوات الله عليه يا ربي، وحضرة الامام العباس سلام الله عليه. فانا كلش متباركة بهالموضوع، وكان اكو نذر اتصور كلكم شفتوه. كان عندنا نذر، يعني انا راح اخذ ذبيحة وهي تاخذ شكليت، توزع شكليت شوي. فالحمد لله والشكر، يعني ما قصروا ويانا واخذنا مرادنا. اليوم جينا نسلم ونتشكر كلش هواية من الامام العباس عليه السلام والامام الحسين سلام الله عليه. اذا مراده ترى بروح الكرم عاد نعم يا الكافل، نعم الله المريض ببابه يتعافى، والاعمى يشوف اذا شافه قبل حيرنا باوصافه. دخيل ابو فاضل اللي حلف بعمة السادة مباد ياخذ مراده ترى بروح الكرم عاد نعم.